سكون أكثر شيء نماز پڑھتے مثلا چکران إن شانئك لك تبلغ سبحان ربك العظيم تمشي أنت بقطع بقطع نماز 3 minutes سؤال قد زاد 4 minutes لازم يتقرب كراسة أشوف پانی نماز تزا جلدی پارا تمام بچه لازم بسیار تمام لہذا کوشش کریے نماز اس قبول ایک پرکان چیز انسان اس قبول گژھان خود آزان پڑھیے لہذا خودم آزان آزان منٛز چھُنہٕ اَسہِ گۄڈٕ تہٕ پتہٕ دُعا آمُت کینٛہہ شُمو سٕنٛدۍ خراب استعمال دوٚپ مان سحر خان نہ کرے صبحٲے وۄتھان سحرس مہرس کران اِنشاء دوٚپ اَسہِ چھُنہٕ سُہ کِہیٖنۍ تتھ منٛز وۄنۍ أسۍ ٲسۍ برٛونٛہہ برٛونٛہہ ونان ہُشار گژھُن آز چھُ چندس تانۍ سارے دُعا ییٚمِس وۄتھُن آسہِ دَپ آزان بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر صراط الذين أنعمت
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد تبارك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر واستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد جناب جد الإسلام والمسلمين أنا دراسة مكمل بيان عن وقت زرقة نماز إشنا يكسر تسير نماز إشنا آخر مسائل زبارة يجي واجب تشوف بدأ مؤمن कि शबी ईद के आशे ईद उल फित्र शु अशकशु बर्चु यथान चे ज़कात फित्रा ज़कात खूब ज़कात फित्रा को ताशु लेकिन यथान चे अक्सा गार शु